مساء الخير والانوار، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله يكون كلشي بخير وعلى خير، ورمضان مبارك سعيد. وغادي نقول لكم واحد الحاجه، سيروا بشوية عليكم منين تقرب المغرب، ما تزربوش، بشوية عليكم. الناس ديال الطوموبيلات والناس ديال الماطر والناس ديال البيكالات، سيروا بشوية عليكم، وصلوا لديوركم سالمين غانمين. شوف راه بشوية عليك، راه غادي تفطر، غادي تفطر، راه ماشي ما غاديش تفطر. شوف بشوية عليك اخويا. الاخوان خلينا في الحلقة السابقة منين بدات المعاناة ديالنا مع السيد اللي كنا خدامين عنده، منين ولينا خدامين معاه بالكرسي، وداك الثمن اللي كنا خدامين معاه جانا ثمن باهظ. خدمنا الشهر الاول جانا عادي، والثاني جانا عادي، لحقاش كيف ما قلت لكم راه شهر على شهر قالنا غادي تبقى يتزادكم واحد البركة حتى غنوصلوا لل max. صافي بقينا غاديين دوك الشهر كيديك الشهر، شهر كيديك الشهر، حتى واحد الوقيته وصلنا لواحد الشهوره اللي vraiment ما بقات كيشيطنا حتى شي حاجة، ما لقيت ما نصيفط المالين الدار، ما لقيت ما غنجمع، ما لقيت حتى شي حاجة. وكتشوف الاحلام ديالك بداو كيتحطموا، كتشوف راسك بلا انت داير واحد الطموح اللي انايا كنت زعما كنقول الا جمعت الفلوس نقدر نشري appartement، نقدر هنا ديك الساعات هنا في مرجان السكنة ما كانوش عندنا les salles ديك الساعات، قلت زعما علاش لا انا مشيت للسعودية وتجمعوا لي الفلوس نجيو نحل شي la salle هنايا ونحقق الحلم ديالي. عندي فهمتيني ثلاثة د الحوايج، ندير صالون ديال الحلاقة يكون كبير، وندير la salle، ونولي traiteur. هادو الا تحققوا لي في حياتي راه الخير والبركة، وان شاء الله باذن الله ما يكون غير الخير ان شاء الله باذن الله. وتنتم دعيو معنا خوتي نحقق هاد الاحلام ديالي اخوتي. ايوا كما قلت لكم فاش صافي وصلات بينا العظم وكنهضروا معاه ما كي لا ما كاينش هو تيقول لك انا ماشي شغلي اخويا، تيقول لك انا ماشي شغلي. واش انت منك فهمتيني تخلص الكرسي، ومنك تحط فلوس الكريمات. الكريمات حنا تنقولوا لهم الكريمات هما جيل ديال الحسانه، الزيزوار، ال gommage، ال masque، فهمتيني كاع هاد المسائل اللي كتعلق بالحسانه اللي كنكونوا مثلا تنتقداو حنا هنايا. انت خدام كاري الكرسي وخاصك حتى انت تجيب هادشي هذا وتخلص فهمتيني الخلاص ديال الدار وعاد الماكلة ديالك، وشنو غادي تعطي لمالين داركم، شنو غادي تصيفط لهم، دخلنا عليك بالله شنو غادي يبقى لك، شنو غيبقى لك. وكاينين شي بعض الناس اللي كتكون نتايا في السعودية تيكسحبهم نتايا راك بحال راك تما كتلقى الفلوس كيطيحوا فهمتيني. شحال من واحد فاش جيت قال لي اخويا علاش جيتي وكذا وهذه، كنقول له راه القضية قاصحة وكذا، تيقول لك اخويا كنا كنشوفوا في التصاور ديالك كنتي مع راساتك مبراع مع راساتك مفياك وكذا وهذه. تنقول له شوف واش تبقى تدي على التصاور، راه بزاف ديال المشاهير راه كيبين لك بلا راه عايش العالمية، ولكن هو راه مسكين من الداخل راه واكل العصا. حتى حنايا كنا كنبينوا بلا راه حنا بخير وعلى خير، وما كنبغيوش نبينوا لوالدينا بان راه حنا مضرورين. راه vraiment قلت لك راه واحد الوقيته قلت لكم كما قلت لكم في الحلقة السابقة ما بقاش كيجيني النعاس، ما بقيت كنقدر ناكل، مشات لي ديك الشهية ديال الماكلة. فاش كنت يلاه مشيت عرفتي كناكل زعما كناكل ديال بصحة، الروز، هاد الدجاج، هذاك الشيء الكوكوط اللي كنصاوبو، كلشي اللي حطيتو كندوز فيه. فاش جات ديك الوقيته راه ما بقاتش كدوز لي النعمة والو، الماكل الكرسوطه ديالي بحال الا تسدات، المشاكل والصداع، وزيد عليها غادي نطرقوا لها في الحلقات الجاية ان شاء الله. المشاكل اللي وقعوا ليا مع الدراري اللي خدامين معايا في الاول، كانوا deux personnes اللي كانوا، المهم واخا كانوا شوية ديال المشاكل مع personne الثاني، ولينا personne الاول المهم ولا عشيري، وتصالحت انا وياه وكنهضروا انا وياه وكنضحكوا ما بيناتنا لا مشاكل لا والو. ولكن منين هاد deux personnes هبطوا للمغرب وجاو واحد اخرين، تما بدينا تنلقاو شوية ديال المشاكل وشوية ديال ما غنقولكش العنصرية، ولكن انت كواحد فهمتيني خدام وفهمتيني كتحس بلا بنادم بحال كي شنو نقول لكم، كي تيديروا عليك جمعيات فهمتيني، وانت بوحديتك كتلقى شي شوية ديال الصعوبات. surtout هذاك الصديق اللي كان فهمتيني اللي كان جا كيف ما قلت لكم في الحلقات السابقين، الناس اللي تفرجوا في الحلقات السابقين، الصديق اللي من عين جمعه وجا ولا خدام معايا غادي يدير معايا واحد اللقطة اللي هنايا فاش غادي نقدر صافي نتفارق انا وياه، وكان صاحبي وعشيري وخويا وما خليت ما درت انا وياه وما خلات هو ما دار معايا، وجا في لحظة وحده ريب داكشي كامل اللي كنت انا وياه، ديك العلاقة اللي كانت انا وياه ريب كلشي بجوج صغيور، جوج صغيور ريبو. وغادي نكتشفوها اخوتي في الحلقات الجاية ان شاء الله باذن الله. وكان معكم رشيد كرام الجود والكرم. ما تنساوش الا وصلتي حتى لهنا خلي لي واحد j'aime commentaire وبارطاجي معايا الفيديو. تحياتي لكم.